امه اتجوزت وسته اتوفت، قال لي يلزم ابوه وديه ابوه خد مع المحامي. نعم لا مش محامي يا ماما، ابنك انا جبت كده امه ملزومه بيه وامه اتجوزت. لا احنا مالناش دعوه خلاص يا ماما امه اتجوزت. بس هو البيت انا احمد فين؟ احمد فين؟ اللي اتكلم ماشي يا ماما. لا شكرا يا ماما، شكرين يا ماما. لا شكرين يا ماما، ماشيين على طول بس ان شاء الله. ماشيين على طول، عايزين له كلمتين وماشيين. السلام عليكم. السلام عليكم. ازيك يا احمد؟ استلم ابنك يا ابني. تعالى ابنك اهو. لسه جاي من المركز دلوقتي. قال لي وديه لابوه. مرات امه اتجوزت وسته اتوفت، قال لي يلزم ابوه وديه ابوه خد مع المحامي. نعم لا مش محامي يا ماما، ابنك انا جبت كده ابنك اهو. ارميه بقى فطوع ابنك. فين خدته ما خدتوش ابنك، انا بقولها لك اهو. يا عم انت مش قادر عليك. ده ابنك انت، انا مش محاميين. دلوقتي انا مش ملزوم بيه. امه ملزومه بيه وامه اتجوزت. لا احنا مالناش دعوه خلاص يا ماما امه اتجوزت. امه ملزومه بيه وامه اتجوزت. لا احنا مالناش دعوه خلاص يا ماما امه اتجوزت. احنا مالناش دعوه امه ملزومه بيه ابنك معاك اهو، ابوك اهو. اقعد ما تجينيش تاني، والناس دي شاهده ان انا وصلتك. ايوه خليك بقى، خليك معاك. اقعد له يلا يلا يا حبيبي يلا. خليك قاعد ما تجيش تاني. يلا بقى. تجينيش تاني، احنا مش هنربي احنا خير.